السلام عليكم الإخوان، ومرحبا بكم من جديد في فيديو جديد على قناتكم ماروكو ستاديوم، القناة رقم واحد لتغطية كل جديد على الملاعب المغربية. اليوم جيناكم مباشرة من قلب ملعب مولاي الحسن في الرباط عبر ماروكو ستاديوم باش نوريكم فين وصلت الأشغال وكيفاش الميدان كيلبس حلة جديدة وغزالة. شوفوا معايا الإخوان، العشب الأخضر ديال الميدان دابا مبين زوين بزاف وكيعطي منظر احترافي عالمي، وهذا الشيء كيفرحنا في ماروكو ستاديوم لأن الجودة عالية بزاف وكتحترم المواصفات الدولية. وبالنسبة للمدرجات، راه الكراسة الحمر والخضر ديالها كيزينوها وكيعطيوها واحد الجمالية خرافية، وداك الألوان كتخلينا نفتخروا بملعبنا في ماروكو ستاديوم وكتخلي الأجواء تكون حماسية بزاف نهار المباريات. أما البنية التحتية، الأشغال مازال مستمرة ولكن وصلت لمرحلة متقدمة. المدرجات ديال الشخصيات الرسمية كيبان فيها الرونق العصري، وخدمات كبيرة كدار باش الملعب يرجع تحفة فنية حقيقية. وطبعا ماروكو ستاديوم معكم لحظة بلحظة حتى يكمل كل شيء. شوفوا معايا الإخوان، في مروكو ستاديوم حتى الإنارة كتخدم بالليل. العمال كيسهروا نهار وليل باش يكون الملعب جاهز في المواعيد المحددة. الأضواء العصرية غادي تضمن مباريات ليلية بأجواء أوروبية، وهذا الشيء غادي يرفع من قيمة ملعب مولاي الحسن بزاف. ما نساوش ايضا الاشغال اللي باقية في الممرات ديال اللاعبين والمدخل الرئيسي، خدامين عليهم باش يكون كل شيء واجد و classe، وهاد التفاصيل الصغيرة هي اللي غادي تكمل الجمالية وتخلي الملعب يستحق يكون من بين الافضل. وطبعا غادي نغطيوها لكم حصريا على مروكو ستاديوم. وكاينه تحركات مستمرة في الملعب كامل، سواء في الميدان او في المدرجات او في المرافق المحيطة، وهذا الشيء كيبين الحجم الكبير ديال الخدمة اللي كدار على الارض والحماس ديال الناس اللي كيخدموا باش ملعب مولاي الحسن يرجع في ابهى حله. وخليوها على مروكو ستاديوم تجيب لكم الجديد ديما. بصراحة الإخوان، مع مروكو ستاديوم غادي تبقاو على اطلاع دائم بالتطورات لحظة بلحظة، حتى نشوفوا الملعب كيشعل بالحماس والجماهير كترجع ليه في واحد الأجواء اللي غادي تبقى عالقة في الذاكرة ديال كل عاشق لكرة القدم المغربية. إلا عجبكم الفيديو ديال اليوم من مروكو ستاديوم، ديروا لايك وبارطاجيوه مع أصحابكم، وخلوا لي تعليقاتكم على الأشغال ورأيكم في التقدم اللي وصل ليه ملعب مولاي الحسن. وما تنساوش تشتركوا في مروكو ستاديوم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وحصري على ملاعب بلادنا. كان معكم مروكو ستاديوم، إلى فيديو جديد إن شاء الله، ديما معكم من قلب الملاعب المغربية.